أهلا ومرحبا بكم. عدنا لكم من جديد بوصفة فريدة من نوعها. هي عبارة على طاقة بعجينة ديال الكيك وكريمة الحامض والبرتقال. صراحة من أسهل الطرق اللي تقدروا تخدموا بهم لي طاقة، وفي نفس الوقت بسيطة وفي متناول الجميع. فما نطولش عليكم، ندوزو المقادير على بركة الله. غادي نبداو. أول حاجة غادي نحتاجو عندنا هنايا 2 بيضات غادي كاملتين بطبيعة الحال. غادي نضيفو عليهم 100 غرام ديال السكر حبيبات اولا سكر سنيده. غادي نضيفو عليه 100 مليلتر ديال الزيت. غادي نخدمو المكوناتين بثلاثه مع بعضياتهم. لازم اننا نخدموا المكونات بثلاثه مزيان حتى انهم كينسجموا في نفس الوقت، كيدخل داك الزيت في البيض وكيولي عندنا خليط متجانس. راه غادي نوضح لكم، ضروري انكم تبقاو تخدموا باش هكا تذوب لكم حتى سنيده ويتخلط لكم المكونات كامله. غادي ندوزو. غادي عندنا هنايا الخميره الكيميائيه، عندنا 8 غرام مع 300 غرام ديال الدقيق. غادي نخلطوا المكوناتين اولا عفوا الدقيق مع خميره الحلويات، وغادي نضيفهم على دفعتين. انا دائما كيف ما كتشوفوني ديما فيما كيكون عندي الدقيق كنقسموه على دفعتين باش هكا كيسهل عليا الدمج ديالو. دونك غادي نضيف الدفعه الاولى، غادي نغربلها بطبيعه الحال، غادي نخلطها، وفي نفس الوقت من بعد غادي نزيد الدفعه الثانيه. كيف ما كتشوفوا العجين كيبدا انه يتماسك معكم بشويه بشويه. غادي نزيدو دابا الدفعه الثانيه ديال الدقيق، وفي هذه الحاله غادي نستغناو على سباتول وغندوزو نستعملو اليديات ديالنا. غادي نبداو اننا ندخلو الدقيق في العجين بشويه بشويه، ولكن بدون دلك. ما نحتاجوش اننا ندلكو العجين، فقط كنحاولوا اننا نلموه ونجمعوه. فهنا كنوضح لكم القوام ديال العجين. فهو كيكون قوام كيكون رطب شويه، وفي نفس الوقت كتكون كتلصق نوعا ما. كنحاول انني نوضح لكم، كنتمنى انه يكون واضح عندكم في الفيديو. غادي نخلي العجين على جنب وندوز نجيب لاطا اللي غادي نخدم فيها لي طارت. انا فضلت نخدم في لاطا ديال لي كاب كيك. سبق لي ودهنتها بالزبده ورشيتها بالدقيق من الداخل. غادي ندوز نعمل فيها كميه مناسبه من العجين في كل كاب كيك، وغادي من بعد ندوز نبسطها بالاصبع ديالي. نحاول نلبس ديك العجين او الكميه اللي عملت ديال العجين على قالب ديال الكاب كيك من الداخل، اللي كتلصق معاه العجينه في الاصبع ديالو. يمكن له انه يستعن بالدقيق. تعمل الاصبع ديالك في الدقيق وتكمل البسط ديال العجين. كيف ما كتشوفوا كنحاول نبسط اولا نقاد جميع الجوانب ديال القوالب ديال لي طارت. كنحاول انني يكونوا كاملين بنفس السمك، ما يكونوش بلا رقيقه بلا غليظه. غادي نخلي اللاطا على جنب وندوز نوريكم الكميه اللي احتفظت بها من عجينه ديال لي طارت. هاد الكميه المتبقيه عندي غادي نحتاجها في التزيين ديال الوجه ديال لي طارت. غنخلي حتى هي على جنب وندوزو نحضروا مع بعضياتنا كريمه ديال البرتقال والحامض. غادي نحتاج فيها انا هنايا عندي هنا 4 ليمونات مع حامضه وحده، العصير ديالهم بجوج. تقريبا كيعطيني 250 مليلتر ديال العصير ما بين 4 ليمونات عفوا وحامضه وحده. غنضيف عليها 150 مليلتر ديال الماء مع 100 غرام ديال السكر حبيبات اولا سكر سنيده. وغادي نضيف في الاخير 2 المعالق كبار ديال بودر ديال لا كريم باتيسير اولا بودره النشا اولا مايزينا كيف ما كتعرفوها. غادي نخلط المكونات مع بعضياتهم مزيان باش هكا نحيد دوك التكتلات اولا الحبيبات ديال بودر د لا كريم باتيسير. ومن بعد غادي نحطوها على النار. تكون النار بطبيعه الحال ما تكونش مجهده وما تكونش خفيفه بزاف، تكون متوسطه مع استمرار في التحريك
دونك نحضروا هاد الكريمه بحال اللي كتحضروا لا كريم باتيسير في المنزل ديالكم، نفس الطريقه. كنبقاو نستمروا في التخلاط حتى تبدا يتقال معنا الخليط. ملي كتبدا لا كريم تبدا تقال معاكم، وفي نفس الوقت كتلحق الفتره ديال الغليان ديالها كتبدا تغلي، دونك كنحسبوا ليها 5 دقائق وكنحيدوها من على النار. وندوزو نعمرو القوالب ديال لي طاغط بالكريمه اللي حضرنا من بعد ما خليتها بردات لي واحد شويه. دونك غادي تحاولوا تعمروا اللاطه كامله اولا القوالب ديال لي طاغط كاملين بالكريمه ديال الحامض والبرتقال، ولكن ما ديروش الفوليوم كامل ديالهم. حاولوا تعمروا فقط النصف اولا 3/4، لانه من بعد ما كيكونوا كيطيبوا كتنفخ معكم ديك لا كريم وتقدر تفيض لكم من لي طاغط ديالكم. غادي ندوزو للعجينه ديال الكيك او العجينه ديال لي طاغط اللي خلينا، غادي نعملو بها واحد الكويرات صغيورين. كيف ما كتشوفوا حربلتها كاملين درتهم كويرات صغيورين، وغادي نستفوهم على الوجه ديال الطاغط. دونك راه واخا ما كيلصقوش مزيان، راه ملي كيكونوا كيطيبوا كيتلصق العجين كامل. دونك انا هنايا كنحاولوا اننا نبعدهم شويه لان مازال فيهم الخميره الحلويات. دونك ملي كيكونوا كيطيبوا كيتنفخوا وكيلصقوا مع بعضياتهم. انا هنا جاوني 5 في كل كاب كيكه وحده اولا كل طاغط. كيف ما كتشوفوا عمرتهم كاملين بالكويرات. يمكن لكم ديروهم مطولين كيف ما عملتهم، او ديروهم على شكل دائري، لكم حريه الاختيار. دونك انا هنا مسخنه الفران من قبل كيف ما كطيبوا الكيك العادي من الاسفل، ومن بعد كنحمروهم من الفوق على درجه حراره 180. دونك انا هنا من بعد ما طابوا ليا خليتهم ضروري تخليهم يبردوا، عاد كتحيدوهم من القالب ديالهم وكنرشوا عليهم رشه خفيفه كتزيين بالسكر كلاصي. صراحه كيجيو رائعين، كيجي واحد المنظر ديالهم مختلف على لي طاغط اللي كنحضروا، وفي نفس الوقت بعجين مختلف وبسيط في متناول الجميع. فلحقنا هنا نهايه الفيديو، ولحقنا في نفس الوقت نهايه الوصفه اليوم. كنتمنى ان الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تجربوها وتردوا عليها في التعليق اسفل الفيديو. فما بقى لي الا نقول لكم بالسلام عليكم والصحه والراحه.